السلام عليكم، صباح النور. J'espère تكونوا كامل bien et en bonne santé. ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم كامل مهنيين. C'est la première vidéo pour moi pour la chaîne. نقول لكم مرحبا بكم. اذا عجبتكم la vidéo ما تنسوش تخلوا لي j'aime وتابونيو، bien sûr un commentaire اذا راكم حابين des sujets ولا عفايس راكم حابين تشوفوهم. La routine تاع اليوم تاع عروسه جديدة ساكنة وحدها، كيفاش نتعامل، كيفاش ندير، كيفاش نقسم وقتي، وشنو هما les étapes اللي نديرهم، c'est juste كي نوض شنو هما العادات الملاح اللي لازم تولفي راجلك عليهم. هذا كامل راح تشوفوه في اليوم في la vidéo تاعنا. ابداو la vidéo تاعنا. قبل هذا نصلوا ونسلموا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. كما شفتوا في الاول رحت غسلت وجهي وراني نستعمل هذاك تاع Neutrogena. Bon، في الاول كنت نميلونجي بين CeraVe وهذا مليح هايل، نحس la peau تاعي ريحت به. مباشرة نجي ناخذ واش نلبس، c'est juste نخير. ننصحك انك تخيري des pyjamas يكونوا هكا شابين و même temps على حساب la saison اللي راكي فيها. دوك رانا دوك قريب رانا في ياما تاع الخريف، donc راني نخير شوية حاجة شوية vraiment هكا confortable و même temps مستورة. Sinon في الصيف اليامات الاولين كنت ناخذ هكا des robes صح يكونوا ماشي في ال uni، ناخذهم يكونوا à fleurs، هكا فيهم les fleurs مع la couleur اللي تكون genre جاية هكا bleu nuit، جاية في واش يقولوا له في le noir، هكا les couleurs تاعها اللي تجي غامقه باش ما تبينش الاخر les taches et tout، parce que حنا في le ménage et tout لازم لك حاجة vraiment تكوني فيها confortable و même temps à l'aise و même temps تكون تساعدك. Sinon بعدا مباشرة كي ندير la crème hydratante، baume à lèvres، نمشط شعري، نلبس حاجة اللي نبان فيها bien sûr شابه و même temps تكون زعما genre تخدمي ما تعصبيش، bien sûr parce que انا في اليامات الاولين و même si تكون عندك شحال، خاصة كي يكون جاي الزوج كيما انا راح يجي يفطر. كملت شغلي vite fait، donc درت غير le nécessaire. كيما اليوم كيما genre ما درتش حاجة grand chose، راني نفوت غير بلو هذاك كيفاش يقولوا له هذاك الطرشونه هذيك، نقولوا لها تشليقه انايا اللي مسحت بها الغبرة بلا ما نستخدم le produit. انا نيفيتي نخدمو غير خطره في la semaine. ونرفد هنا ال lingettes، درت la tête de lit هذيك نقيتها هكا من الغبرة et tout، وشوفوا شحال رفدت. وبعدا juste خملت le banc تاعي، سقمتو et tout. Donc بالنسبة للفراش وقتاش تبدليه en tant que جاية عروسه جديده، donc في اليامات الاولين 2 jours le max، genre نهار بنهار. Sinon ما والنصيحة اللي نمدها لك ما ترفديش فراشك كامل، parce que premièrement راكي ساكنة وحدك، donc دي les draps بزاف بزاف. انا ديت 14 وحده اللي نستعملها تاع tous les jours، وديت 5 تاع هكا genre هكا اللي يكونوا حبات vraiment، وديت 3 واحد اخرين تاع ضياف. Voilà، c'est tout. Sinon les couvre-lits ما كثرتش، ديت واحد تاع الشتا، واحد تاع الصيف، واحد تاع ربيع معمر هكا ب les fleurs et tout، وديت واحد اللي فرشتو le premier jour ولا صبوحي كما نقولوا، وديت واحد هكا جاي كما قلت لكم الشتوي هذاك اللي جاي ب la dentelle وكامل. ما كثرتش parce que premièrement راني ساكنة وحدي، c'est rare وين يكونوا عندي les invités، donc علاه نخسر دراهمي انا في الفراش. ديت les couettes وحده وحده، ديتها غالية شوية parce que هذاك اللي ما يتجمعش. ديت 14 الف la couette وحدها برك، mais la qualité تاعها c'est juste top. وزيد même si تغسليها ما يصرى لها والو. زدت درت bon la vidéo كما كنتو تشوفوا راهي تمشي، وانا راني حابة نشارك معكم les idées والتجربة تاعي. C'est pour ça راح تشوفوا vraiment هكا لقطات من اليوم تاعي بلا من مسا. اذا انتم حابين تشوفوا عفسه هكا قولوا لي في les commentaires واش درتي هذيك وهذيك، راح نعاود لكم. قلت لكم باللي ما تكتروش البنات، خاصة اذا كنت même si تكوني ساكنة مع دارك، ناس دارك، ما تكتريش genre nécessaire واش راكي نتيا قادرة عليه، sinon ما ديروش، ما تكلفوش روحتكم، parce que راح تكون عندك problème وين تحطيهم. Même si ما يكونش عندك problème وين تحطيهم، والله ما تستعمليهم vraiment. Par contre les couvre-lits اللي يكونوا خفاف كيما اللي شفتوه هنا في la vidéo، مليحة مليحه. تدينا ديت واحد ربعه منه، ديت واحد جاي خفيف تاع الصيف هكا برك، c'est juste باش تغطي ال drap تاعك. من داك نحب ندير غير les draps نديكوري به، sinon ندير تاع الاخر. و les draps قلت لكم دو واش قادرين ندو، parce que ما راح تسحقهم في اليامات الاولى، راح تبدلي le drap تاعك chaque jour. وكاين واحد le drap spécial ديريه le matelas، جاي كي شغل la matière تاعو جاية لتحت، ما تدخل والو لل matelas تاعك. ما باش كيف فهمتوني، genre يتحلك مع عفسه هكا ما يتي produit l'essentiel تحطي فوق le banc تاعك، ما يصرى والو المطرح تاع ال matelas تاعك، ما يصرى لها والو. وتاني قلت لكم هادو دراوات اللي تقدروا انكم تستعملوهم chaque 2 jours ولا chaque jour تبدلوا. خبي دايما هكا des perles يكونوا شابين، خبيهم عندك باش au cas où يكون عندك مناسبه، des invités في العياد، même si الراجل تاعك هذاك le modèle ما يشوفوش وانتي ما تكرهيش منه. Sinon هنا رحت نفوت juste ندير عفسه هكا حلوة العشيه، سهره نسهرو بها. درت هاد العفسة تاع حبه بيض برك بنص كاس السكر ولا ربع. الفطور كيما شفتو من قبيلة نعاود نولي لكم الفطور. درت هذاك طعام بالخضره parce que الزوجة هو اللي كان حبو، تفطرنا و juste directement ندير هادي باش نكمل شغلي. حطيتها فوق. Bon، هاد la recette اللي ما عندهاش لا كوشة لا les moyens لا ال moule لا عروسه جديدة ولا دار جديدة وتشهيتي عفسه، انا bon كاين عندي les moules وعندي la cuisinière، mais حبيت عفسه هكا نسيها تاع ما عنديش moule هكا يكون صغير وندير une cake تكون صغيرة vraiment. درتها، شوفوا راني حطيتها فوق la cuisinière من الفوقه، نقصت لها vraiment وبدات طيب. شوفوا كيفاش راهي طيب بحبه بيض، نص كاس سكر وشوية تاع الزيت تاني ربع كاس وكاس غير ربع تاع فرينه، وتزيدي معها la levure واحد مغرف صغيرة برك مع قرصة ملح و la vanille bien sûr. شوفوا كيفاش الطريقه، نسي اني نواسي هنا قلبتها، c'est bon، بصح حبيت نوري لكم برك الطريقة قبل. Donc قلبتها ب la spatule عادي. انا درت زوج، زدت واحدة اخرى، هاي لك وحده، هاي لك la deuxième، باش ندير فيها forme تاع زعما شغل une tarte هكا pâtisserie ولا. رفدت برك شوية قهوة شمختها بها، طلعت شوية تاع la crème chantilly، de préférence تكون شاده روحها اكثر من هكا، mais bon معليش. درت لها هكا زعما عفسه لداخل باش ندير لها شوية تاع le chocolat في الداخل. Mais parce que كنت تسمعوا في الاصوات تاع les voisins دايرين حاله بال ménage والاخر، plutôt ب les travaux ودراري صغار، parce que راني حله كل شيء وهذا وين نط. درت برك ال nécessaire تاع الشغل وراني قاعدة ندير لكم في المونتاج، قلت والله غير نحطو اليوم. هاي لك كيفاش خرجت، هاي لك la touche، حبيت نوري لكم la touche هذاك تاع كانوا عندي شوية برك la déco درتو، sinon c'est هاي لك بالموس نطلع هكا شوية شويه. شوف كيفاش هو، انا عجبني الشكل و même si الزوج عجباتو. شوفوا هكا بالموس برك نطلع ها نتوشي ونحي يدي ويدير واحد الشكل هكا. Donc معناتها اذا ما عندكش عفايس ما عندك والو، انا ما قضيت ما كانش كامل في بالي، c'est juste حبيت اني نفاجئ وندير سهره، درت هاد la touche هذه بزوج حبيبات بيض. قلت لكم في الاول درت وحده طيبتها، من بعد خدمت واحدة اخرى، وهاي كيفاش خرج الشكل تاعها النهائي، بزاف هايلة و même si لداخل والله غير خرجت le goût تاعها بزاف هايل. Même si درتها للبنات اللي ما يكونش عندهم les moyens و زعما هكايا، لو كان تكون عندك résistance في la chambre كي ساكنة مع ناس دارك ومع ما على باليش بلك حشمتي ولا هكا، يعني انا ما نشجعش انك تحشمي لي ما تاعك الاولين ما راحش يتعوضوا. Donc c'est le max كيفاش ديري عادي جدا، ماشي عيب ماشي حرام اني ندير une tarte نحتفل مع الزوج تاعي، ما كاش مناسبة ندير une soirée ندير هكا، انا نشوفها ما كاش فيها عيب. C'est juste اذا. Parce que اليامات تاعك الاولين والناس معروفين بلي يهضروا كما يقول هذاك هادرين هادرين. Donc انتي ديري واش راهو كاين في راسك. ياماتك الاولين profite le max، ديري عفايس، ديري جو، parce que نهار يجوك دراري كما يقولوا ما تقدريش ديري، كاين عفايس اللي ما تقدريش ديريهم. Même si انا ما نحبش هذه الهضره، c'est juste انك تبروغرامي روحك، c'est tout. انا juste la coiffeuse حبيت نبدل شويه، مسحت شوية البرا. انا درت غير هاد le plateau miroir اللي جاي simple. كنت دايرة واحد la déco قبل، من بعد راح نشارك معكم. mais هاد الايامات راني دايرة غير هاد la touche. ما نحبش انا les produits بزاف فوق la coiffeuse. دوك تشوفوها كيفاش راح يخرج الشكل النهائي في الاخر. عرفت كامل هاد les vernis، كاين اللي جبتهم من دارنا وكاين اللي شريتهم جدد. كانوا عندي هوس تاع فرتين. Bon، هاد اليامات مانيش ندير تاع صلا كي نصليتو. شريت هادوما وكاينين واحد اخرين، les boîtes واحد اخرين اللي مازال كاع ما استعملتهمش. شريت هذيك la colle اللي تقدروا تنحوها، genre كي تحبوا تصلوا ديروها. وهاد les vernis حطيتهم هكا داخل اللي نحتاجهم هاد اليامات تاع الشتا. Sinon الاخرين كامل جمعتهم، وشفت اللي جبتهم من دارنا رميتهم، parce que قلت علاش دوك راني شدتهم ما رانيش نستعملهم. وهذه la crème تاع les mains بزاف هايلة، نستعمل هذه خاصة اليامات دركا تاع كي تغسلي وتخرجي tout. وهاد la crème تاع نيفيا نحب نديها معايا في الاخر تاعي للخدمه، كي نكون نخدم نحس يديا ينشفوا. وسقمت كامل كيفاش يقولوا ال côté تاع cosmétique، les rouges à lèvres et tout، les crayons، كامل كامل كاع ال cosmétique تاعي سقمتو. خاصة دركا رانا في اليامات، دوكا كي راني ندير montage et tout رانا في اليامات هذا نعشق فيه. D'ailleurs chaque jour نديرو تاع Romantic Bird la numéro تاع 3، بزاف هايل مع هذا. انا دايرة balayage، و le balayage تعرفوا بلي لازم دائما تكوني les lèvres تاعك bien maquillées. Donc قلت لكم هاد الايامات ما رانيش في الخدمه. هذه la pochette مولفه نوجدها، هي اللي نوجدها la douche باش ما نزينيش الزوج تاعي كي نكون صباح نماكي باش نروح الخدمه. Donc وجدت هذيك ندير فيها كامل الميك اب تاعي، الماكياج تاعي، ونديها salle de bain نحطها. وكاين les produits اللي راهم ثاني في salle de bain كيما العفايس تاع gommage، les masques et tout. انا راني نسقم فيها ونوريكم هذيك la palette بزاف تعجبني، ندير غير هي même si كي مكسرة. والماكياج تاعي راني نوري لكم بالخف. اذا راكم حابين توري لكم وشنو هو ال cosmétique اللي لازم تديه وال nécessaire واللي تسحقيه بلا زيادة بلا نقصان، ما تنساوش تخليو لي plutôt في les commentaires. وهاو ليك ال cosmétique كامل. درت هذوك القرع تاع déodorant، ما درتش بزاف. هاهم ليك انا، parce que هذوك كاينين اللي درتهم غير كي يجوني الضياف، les صافونات هذوك و les déodorants. اليامات الاولين تعرفوا كي يجيك ضيف هكا c'est la première fois يدخل دارك، انا نحب نرجع له عفسه. Donc les déodorants كامل اللي ديتهم باش نرجعهم للضياف. كاين النص اللي رجعته déjà، مديت النص منه. وانا نستعمل في هذيك واش يقولوا لها Sanex، voilà، و Dove les sticks. Sinon هاوليك برك c'est juste واش نستعمل استعمالات اليوميه، حطيتهم في هذا الدرج هذا كيما les مشطات هذو، lisseur والزيوتات هذو et tout. الاخرين جمعتهم اللي ما نسحقوش. و même temps ما جبتش vraiment حاجة كبيره، parce que علاش كاين حوانت ونقدر نخرج ونشري، donc ما يشقاش تكلفوا روحتكم ووالديكم. اما لحقنا la fin تاع la vidéo، نقول لكم تهلاو بزاف في روحتكم. J'espère bien la vidéo تاعي تكون عجبتكم. تلقاو la vidéo الجاي ان شاء الله. سلام.